من ورا سالفة الزواج سعر هذا البوكس مال عنب صار ب14,000، ليوم ماكو بالسوق بس يمنا. تعرفون السالفة لو بعدكم؟ من ورا اخواننا المسيحيين قبل ما تخلص كل سنة بكم يوم ياكلون عنب، 7 عنبايات جوا الميز، وجماعتنا ما يقصرون، يقول لك تاكل، يقول لك البنية تاكل 7 عنبات، واهم شيء مال من؟ مال علي كيكي، لان ايدي مباركة بفضل الله. تشترين من علي كيكي هذا البوكس سعره ب14,000، وتروحين بالبيت واهم شيء جوا الميز تاكلين 7 عنبايات، امنيتك راح تتحقق وزواج راح تتزوجين. دا اسوي لكم شغلات ما حد مسوي حتى بابا نويل. فضل الله فاكهة الصيف عندنا بالشتاء، وفاكهة الشتاء بالصيف. شو تسوي بوجي؟ نصور البضاعة. صور الاستادي ال raspberry، blackberry، الرامبوتان، تفاح بالفراولة، أناناس بالمانجا، برتقال بالنستلة، وهذا التفاح العضوي بالفراولة، والعنب عمي داشاقة سعر البوكس ب4000 دينار، وكلها بيد الله. كمية خير من الله. دزد يا أبو جلدة.